السلام عليكم احلى متابعين في الدنيا واحلى ناس بيتفرجوا عليا وبيشوفوني دلوقتي. اللايك بتاعكم يلا بسرعة، وما تنسوش تصلوا على النبي في الكومنتات. ويلا بينا نشوف وصفتنا. يا ترى السمنة البلدي اللي عمالة تنزل وتنق دي على الحلة هنعمل بيها ايه؟ هتعرفوا كل التفاصيل، بس كملوا الفيديو للاخر وشوفوا الوصفة للاخر، ويلا بينا نشوف الحاجة بتعمل ايه. قولي بقى يا ماما، هو السمنة هتبقى قد ايه؟ السمنة يعني قولي في حدود كيلو وشوية. طب انت هتحطي ايه؟ هعمل نص كيلو مغاه على مقادير ايه؟ ده ايه؟ كله لصاص. ايه اول حاجة هتبدأي بقى؟ جوز الهند ده نص كيلو جوز الهند. تعالي نص كيلو اهو جوز الهند. هتحمر الاول كل حاجة لوحدها؟ لا، كله مع بعضه. الحاجات اللي هتتحمص دي الاول. نص كيلو كده على نار هادية ولا متوسطة؟ على نار هادية. نص كيلو فول سوداني متقشر، هو حامص بس احنا هنحمصه مع الحاجة تاني. ونقلب بقى حاجة بتتحمص مع السمنة البلدي كده. نفضل نقلب لما هو الوقت بقى عامل ازاي؟ هو كده لونه ذهبي اهو. لسه هنسيبه كمان شوية، 5 بس كمان، وهنحط بقى التحويجي والمغاه. كده بقى ايه بقى لونه حلو كده عشان ما يحمرش. هنقوم حاطين بقى ايه، انت بتقولي بيبقى بيقرمش؟ هنقوم حاطين التحويجي الاول. التحويجة دي نص كيلو صح؟ اسمها تحويجة مغاط يا ماما، مش حلبة صح؟ تحويجة مغاه. ونقلب. ريحته طلعت. نقلب ان شاء الله. ونهدي النار كمان ونقلب. قولوا ما شاء الله يا جماعة، قولوا ما شاء الله. ما شاء الله. ونقوم حاطين المغاه نص كيلو برضه. ونقلب. بسم الله ما شاء الله، كله سمنة ما شاء الله. ولسه جايبين بندق وعين الجمل، هنفركه برضه ونحطه فيه، بس مش هنحمصه. بيتحط زي ما هو. السمنة البلدي طلع. هو اول ما يتلف في السمنة كده تطفي عليه؟ لا لسه، ده لسه هيستوي. بيقعد قد ايه؟ ماما انت حسيتي ان هو شرب السمنة وانت حاطه قد ايه؟ حطت له يجي معلقتين كبار كده. طب وهم يعرفوا ازاي اللي بيعملوا في البيت اول مرة يعملوا؟ يبقى كده اخد يجي كيلو وربع سمنة على نص كيلو من كل مقادير المغاه. عشان يبقى سمنته حلوة كده، متبقاش ناشفة. ده عن الجمل اهو. ده عن الجمل اهو. على فكرة محدش بيعمله كده الا اني، محدش بيكلفه كده يعني. الراجل حاطط فيه جوز وسمسم صح؟ والكلفة اللي هي محبوب التحوجة دي الكيلو ب400 جنيه. والبتاع بس المغط
والكيلو بقول لك بقى ب 400 جنيه 400 جنيه ومش حاطط فول. ومش حاطط فول. انا هو بحط حاطط فول. جوز وسمسم. انا اللي بكلف الكبيس بتاع والتحويجة المغط والسمن. بتاعي، بس انا اللي بكلف. ان احنا ما بنعرفش نشربه الا هو متكلف كده. وهنا كانت ماما كل شوية تلقطنا كام واحدة وهي عمالة بتفرك، تدينا عين جمل وتقول لنا حطها في بقك. جايباه بندق ومجروش اهو اهو. ابيعني بقى الكيلو من ده بقى. انا في ناس جديده متابعاني من الجزائر ومن السعوديه. الناس دي ظاهره لي، يعني انا مبسوطه قوي بيكم على فكره. فاللي ما يعرفش المغات اصلا يقول لنا، واللي يعرفه يقول لنا بتعملوها عندكم ازاي. وهنا ماما قعدت تقلبه قلوبة قلوبة قلوبتين قلوبة لحد يا حبيبتي ما دراعها وجعها وقالت كفاية، انا ما عدتش قادرة كده خلاص. نقول لها يا ماما كفاية، تقول لا لسه شوية، يا ماما لسه، تقول لا لسه شوية. هو انت هتقعدي تقلبي فيه؟ كده سمنته حلوه. ما شاء الله. شوفي بيبان من طريانه. طريانه. طب انت هتقعدي تقلبي فيه لحد امتى؟ شوي. كل ده على سهار النار؟ ما هو يعتبر المغاط والتحويجي بتطبخ، اسمها بتطبخ، تبقى زي الطبخ كده، بس هي اسمها بتطبخ. يعني بتتقلب زي الحاجه ما اتحمصت الاول، هي تتحمص شويه عشان ما يبقاش ريحته مزنخ. وده بقى ما شاء الله بيقعد بالسنه في التلاجة. بيقعد ما بصبوش حاجه. يعني احنا ممكن نخاف من اللي بنشتريه من بره، اما ده ما شاء الله. لا ما بعرفش اشتري حاجه انا من بره، لازم ان انا اعمل الحاجه على ايدي. يلا هنشرب ببلاش. هو كده خرفش يعني كده استوى. لما يخرفش بايديهم. قلبيه. اللي يشوفه كده يقول ده خفيف. هيغلي بقى كل ده متكتل، ده هيفك. اما يغلي هتشوفيه اهو. السمنه ده هترب. ايه رأيكم بقى يا حلوين؟ كوبايتين مغات زي ما قال الكتاب. يا الله على الجمال والطعامة. وخمته المعلقتين اهو، تقال ازاي. ولو قعد على النار بيتقل. ولو اصلا قعد فضل حبه مثلا في الكنكه او الكسرولة بيتقل، بيفضل تقيل وبيتقل، بس هو كده قيمته. وكمان المعلقتين كتار عليه. ايه بقى، مش هتقولوا رأيكم في الكومنتات؟ عجبكم ولا ما عجبكمش؟ الدنيا حلوة ولا لأ؟ ايه رأيكم في شكله، في طعمه؟ كان نفسي اشممكم ريحته وريحة التخن اللي احنا داخلين عليه. قولولي رأيكم في الكومنتات. الحاجة هتقرأ الكومنتات وهتشوف اللايكات بتاعتكم. ان شاء الله. تقيل ازاي؟ تقيل ازاي اكنه طبيخ. هو المفروض المعلقتين دول كتار، بس احنا هنسيبه كده. بعد كده نبقى نخفف بقى. وانتوا بتحلوا على كيفكم، يعني انتوا عايزين تحلوا في بس هو الاحسن في الكوبايه. ايوه هو الاحسن التحليه في الكوبايه. واللي عايز يخس ما يعملوش. وكده احنا وصلنا لاخر الفيديو، واحلى مغات من ايد احلى ام في الدنيا، ربنا يبارك لنا فيها ويحفظها من كل شر. مشروب ساخن، مشروب ولادة، مشروب سموه زي ما تسموه. متنسوش اللايك والاشتراك في القناة.